أزول تحية نضالية. السلام عليكم لجميع الأحرار. اليوم غادي نهضروا على واحد المستجد جديد كان جابوا لي شي حد خلاه في النيت هنا في لي كومونتير تحت، وهو على الذهب. إلا جيتو تشوفوا معايا ها تنشوف تشير تقارير الاتحاد الدولي للهندسة الجيولوجية أن منجم تيويت ومنجم إيميدر عرف استخراج 1,000,000 طن من الذهب الخالص منذ بداية استغلالهما. بمعنى هناك واحد تقرير ديال الاتحاد الدولي للهندسه الجيولوجيه، وهاد الهضره كيقولوها ماشي غير الصباح، كيقولها واحد العدد من لي جورنو، انا نخليهم لكم من تحت، بما في ذلك حتى هيسبريس وينايري ومغريس بوان كوم، هادو كلهم هضروا على هاد المساله هادي اللي هي جوج المناجم خرجوا منهم يعني 1,000,000 طن ديال الذهب. 1,000,000 طن ديال الذهب. هنا راه كنهضروا على الذهب الخالص، بمعنى الذهب اللي هو بور 100%، ماشي بحال الذهب اللي كنشريو حنايا وسميتو كيكون دائما هو غلا، علاش؟ لان مازال غادي يخلطوه بالنحاس اكسترا اكسترا. ملي كتجي تشوف القيمه ديال هاد 1,000,000 طن ديال الذهب شحال كتسوى، بمعنى كتسوى قيمه ديالها 34,000 مليار دولار. 34,000 مليار دولار. إلا قارنتيها مع الميزانية العامة ديال الدولة اللي كتخرج كل عام، اللي كيتخلصوا منها القصور ديك 700 مليون في النهار، القصور الملك اللي هي 256 مليار في العام، وزيد عليها الميزانية ديال حتى مجلس النواب وميزانية الدولة كلها، يعني الحكومة الوزارات اكسترا اكسترا، غادي تلقاها بان في حدود 42 مليار دولار. بمعنى ان العلويين من منجمين سرقوا للشعب المغربي 340 عام ديال الميزانيات العامه. 340 عام، يعني هما داوها من جوج ديال المناجم، بلا ما نهضروا على مناجم اخرى، بلا ما نهضروا على ثروات اخرى اشنو كاين في المغرب. وانا استغرب يعني كيفاش زعما المغاربه مازال يعني ساكتين على هذا الدل، وما عرفت اخويا وشنو خلاو الناس يعني انهم يعني حتى باش كيخرجوا الذهب وداك الشيء. هناك واحد الماده اللي سميتها سيناريوس. هذا السيناريوس ماده سامه ماتوا بها واحد العدد كثير ديال الناس، شراف صغار، عيالات، دراري صغار. سميتو علاش؟ لانهم باش كيستخرجوا الذهب كيضطروا انهم يستعملوا هذه الماده، وهذه الماده تلوي تحت الارض وتلوي يعني تسمم كل شيء الارض. وهذا هو احد الاسباب علاش هما ما باغينش حتى السكان يكونوا حدا يعني ما يسمى بالمغرب الغير النافع، بل هو نافع بالنسبه لهم، ولكن هما علاش ما كرهوش كاع المغاربه اللي ساكنين في ذوك المناطق يجريو عليهم يمشيو فهمتيني من الهجره القرويه، يمشيو للمدينه اكسترا باش يخويو لهم تما. بغض النظر ان حتى في هذا ما تنساش بان المغرب راه بوحديه كينتج 18 يعني حتى 19% من المنتوج العام ديال العالم ديال الحديد. بمعنى غير الحديد بوحديه راه حنا كنتجو يعني خمس ما ينتجه العالم كله، ومع ذلك حتى شي حاجه ما كتبان اخويا مع هاد العلويين. وديرمو هو السيد مشى مرض قال لك راه خاص الراحه، وفين عمره خدم بعدا وراه ديما مريح. انا ما فهمتش، انا عمركم شفتوا الملك خدام؟ اشنا هي الخدمه ديالو؟ هي يمشي يدشن ياخذ مقص ويقطع سميتو. فين عمره هو خدم اصلا؟ فين عمره خدمو؟ هو السيد راه مريض، مشى يداوى في فرنسا، عاوتاني يدير عمليه مع عمليه. وعلاش يعني وعلاش ما دارش لكم سبيطار يداوى فيه في المغرب؟ علاش هو ما كيداواش في المغرب؟ انا هذه عمرني ما سمعتها في شي دوله اللي هي دوله كتحترم راسها. يعني عمرني ما سمعت انا الطالياني كيمشي لفرنسا يداوى، ولا كيداوى في الطاليان عندهم سبيطاراتهم، فرنساوي كيداوى في فرنسا، الالماني كيداوى في الالمان، الا الحكام العرب راكم عارفين المظلمين فهمتيني، والعالم الثالث هو اللي دائما كتلقى يعني الناس ديالو يعني الحكام ديالو كيمشيو يداووا في الدول المتقدمه. علاش؟ لان
هذه كتبين لك بان والسيد ما دارش سبيطار واحد في المغرب مقود، وما كيتيقش حتى في داك الطب اللي عنده هو في المغرب، لان عارف ما كاين والو. فهمتيني؟ نتوما موتوا، نتوما الدواء ويمشيو يسيروا عند العرباس يلعبوا فيكم، وهما راهما كيمشيو لفرنسا يداو. كاين بعض الناس اللي ما عرفوش كاع التصويره شكون اللي فيها. هاد التصويره راه فيها عائلته، واحتجوا قال لك زعما علاش مراته ما بانتش. مراته هما راه كيحسبوها غير دخيله عليهم، لان العائله هي هادو هما 3 ديال خواتاته وخوه وولده وبنته. وهذه راه رساله للمغاربه ان الا مشى هو راه غادي يخلي لكم المافيا. راه هذه هي لونا، راه هما هادو مالين لونا، هما اللي سميتو زيد عليهم ناقصهم تما غير اش كيقول عيالات ديال الحسن الثاني اللي كانوا واخدهم بالقاعد كيديو 12% تقريبا. ماشي الاخر راه هما مالين لونا اسيني انا الثروات اللي كتهرب راه هما هادو ماليها. وغاستغرب يعني المغاربه، يعني بنادم ما عندوش كيقول لك انا بغيت حيد من عندي ويعطيه هو يزيد ليه في عمره. علاش؟ لان الشعب مسكين مستكلاخ مستحمر ولكن ما تخافوش العبيد، حنا غادي نحرككم بزز منكم، لان الحريه ما فيهاش الهضره، ما فيهاش نعاد نزيدو نناقشوا واش نبوسوا ما نبوسوش، نركعوا ما نركعوش. لا صافي غادي تحروا بزز منكم، سالين هذه الهضره. واحد المساله اخرى، كل التضامن مع الالتراس يعني في مراكش على ديك الحاله اللي دار لهم المخزن، على يعني دوك لي بانيير وباش كيشجعوا داخلين يشجعوا الفرقه ديالهم وداك الشيء، وناضت فيها ضجه والتيران انا سميتو. وسببها البوليس، راه البوليس هما اللي مشاو حيدوا لهم دوك الشعارات ديالهم وجلسوا كيضربوا فيهم وداك الشيء، والاخرين اضطروا انهم يدافعوا على ريوسهم. راكم شفتوا في لي فيديو وداك الشيء الصور، بنادم كيتلاح، بنادم كيتلاح من ايطاج لايطاج، اللي مفرشخ ليه راسو، اللي مزي امورها جلسوا كيشدوا في الناس، لا اللي يشدوا لا في وسط التيران ولا اللي خارج التيران، جالسين كيشدوا فيهم هكذاك على والو. ايوا علاش؟ خليهم يدخلوا داك الشيء ديالهم شنو فيها؟ ولا حيت خفتوا لي يكونوا اونتي سيستيم، عارفين ريوسكم نتوما ماشي هما هادوك وخلي فهمتيني، وليتو كتقلبوا على شي حاجه فين انت الناس راه غادا الكره، نتوما اللي دايرين لهم الكره باش يتلاهاو باش يبقاو ديما مدايخين ما يسيقوش الاخبار المشاكل الحقيقيه اللي عندهم. ولاش غادي نتعداو عليهم بهذيك الطريقه والضرب؟ هذه الدوله اللي بغات دير المونديال، هذا هو بقى لباباكم المونديال، طفرتوه ما عند باباكم حتى السبيطار فين تداواو، وهو راه كيمشي يداوا في فرنسا في المانيا في الدول اللي هي دول، وانت جلست تما يتعلموا فيك امثال مور الصناطه. الا كان فهمتيني هذاك اللي كيكون غير على وزن طبيب ما طبيب ما توزع، هو كيكون غير صانع الاسنان وديك فهمتيني صافي. ويلا كاع انت سميتو سير عند الفقيه يدير لك السبوب فهمتيني، يضرب لك داك الجدول ديال الجمال ولا الجمال ولا ما راكي كيسميو بابا حتى هو، صافي. وجلسوا تسنى الله باش ملي تمشي عند الله راه الله اللي غادي فهمتي. وإلا قلتي المغربي راه ضحكين عليك بالدين، وراه الدين راه هو احد اسباب المشاكل، هو ما غيفهمهاش. يقول لك لا تشفين الدين راه خليه، راه الدين راه ماشي هو هذاك، راه هو نوض التدوي، يلا نوض التدوي هضر. لا غتقول لي تا نمشيو عند الله، ايوا صافي انت تمشي عند الله اخويا. حنا خاصنا شي دين اللي يقول لنا ما تجيونيش فهمتيني، خاصنا شي دين اللي يقول لنا ما تكونش في ديك انت تمشي عند الله، خاصنا شي دين اللي يقول لنا نوض موت على حقك صافي بلا ما تجيني بوالو. لا راه ما كاين والو، هذا هو الدين اللي غادي خصنا، لان الدين راه لاعب دور كبير في هذه المعادله. الناس كيفاش ضاحكين عليها بالدين والاستغلال بالدين والى اخره. المهم تحياتي للاحرار. بالمناسبه احيي الاخ حميد الانضمام ديالو لحركه الجمهوريين المغاربه، راه يتصلوا بك الدراري اخي حميد، واي واحد
حركة الجمهورية المغاربة هي راه ليست ملك ديال شي واحد باش يكونوا فاهمين، هي حركة منبثقة من الشعب المغربي، جات من أبناء 20 فبراير لتصحيح المسار الحقيقي ديال 20 فبراير. أن راكم عارفين تم التلاعب بالمطالب الشعبية لا من جهة الإسلاميين العدل والإحسان ولا الأحزاب اليسارية المخزنية، وبقات آمال وأحلام الشعب المغربي معلقة ما بين السماء والأرض. الور فهمتيني يعني لهذا يعني كنا درنا حركه الجمهوريه المغاربه، واي واحد يريد الانخراط مرحبا به. راه الدراري راه كاين الدراري مكلفين بهذه المساله ديال الانخراط، الفورمولير كيتعمر ايتترا ايتترا. هذا هو اللي كاين. تحياتي الاحرار والى الفيديو المقبل.